بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. الآن أنا بحاول أحلل مؤشر الداكس الألماني. مؤشر الداكس الألماني كان صاعد بقوة اليوم، فالآن أنا متوقع له هبوط، احتمالية هبوط، بداية الهبوط الآن شكله أو في الفترات القادمة. والسبب السبب هذا حاصل لأنه أصلا الداكس ارتفع من أول ارتفاعات قوية اليوم، وكون ترند صاعد على هذا الفريم اليوم الدقيقة والساعة، واخترق تحديدا الترند الهابط بالنسبة للترند 4 ساعات. فأتوقع والله أعلم أنه حيبدأ يصحح وينزل من عند هذه النقطة. هذه النقاط هي نقاط مقاومة، هذه النقاط هي نقاط مقاومة. هرسم لكم هي الآن. هذه نقاط مقاومة دعم حيتم كسرها، لأن أصلا كان بيحاول كم مرة إنه ينزل من عندها ويرجع يرتد. كون ترند هابط من عند هذه النقطة وصعد لما يمكن حول تقريبا 100 إلى 120 نقطة. فالحاصل إنه متوقع إنه يهبط أو يصحح. حاليا أنا متوقع الشيء ده والله أعلم، تحديدا عند هذا الخط وهذا الخط وهذا الخط. هذه 3 الخطوط الأفقية هي اللي الترند صعد من عندها، وكون كون قيعان صاعدة. القاع الثاني أعلى من القاع الأول، يعني القاع الثاني هذا أعلى من القاع الأول، والقاع الثالث هذا أعلى من القاع الثاني. فبالتالي كون قيعان صاعدة وقمم صاعدة. فبالتالي هذا ترند صاعد كويس. هذا الترند صاعد، لكن لما السعر يحاول يختبر الترند في كذا مرة، فبالتالي احتمالية كسره أقرب. فحنشوف سلوك السعر الآن. السعر قريب جدا من نقطة الدعم اللي ارتد منها في الترند الصاعد، وقريب جدا أيضا من المتوسط 50 على الفريم 1 دقيقة. كل هذه مؤشرات احتمالية الهبوط تكون واردة. فإذا هبط السعر من عند هذه وكسر الخط الأول اللي أنا راسمه، هذا أنا راسمه الآن، فكسره، أكيد حينزل للخط الثاني عفوا، حيكسره وحينزل للخط الثاني اللي أنا راسمه. فحنشوف هذا السلوك، وأكيد حينزل للثالث. معليش الرسمة زادت في عملية الخطوط الأفقية والترند الصاعد والهابط، فسوت عملية تشويش. لكن هذا بس عشان عملية شرح، لكن إذا مسحتها حتشوفوا. الآن السعر الآن هو هنا عند النقطة هذه، ويحاول إنه هو يهبط من عندها. فلسه هنشوف الاتجاه كيف حيكون. يعني هو هنا في النقطة دي احتمالية الهبوط واردة لوجود السعر أسفل متوسط 50 وأغلق أسفل الترند الصاعد. فحنشوف فين حيوصل. إذا كسره ونزل أسفل منه، محتمل كبير يوصل عند النقطة هذه. وإذا اخترقها أو كسرها برضو حينزل وهينزل لما تحت عند النقطة الأساسية الأولى اللي رسمنا منها الترند الصاعد.
فحنشوف سلوك السعر كيف حيسوي في الفترة القادمة، في الدقائق القادمة أو الساعتين القادمة. لاحظ انه حيب بادئ انه هو يهبط بأدب على قول ذاك. فنشوف اهو، شايفين اهو انا دحين قاعد احدد اكبر الشاشة والاحظ انه بدأ ينزل، بدأ يهبط، لكنه من بعيد كده اهو بدأ يهبط فعلا، هبوط بدأ ينزل. ليش؟ لانه كسر المتوسط وكسر الترند الصاعد. فين طيب النزلة الأولى حيوقف عند فين؟ حيوقف عند النقطة هذه، وإذا كسرها ونزل تحت حينزل على النقطة الثانية اللي على أساسها رسمنا الترند الصاعد. فإذا تلاحظوا بدأ يهبط السعر، بدأ يهبط بشكل يعني شبه واضح على الفريم دقيقة. وهذا يعني الواحد لو يبغى يتاجر يلاحظ انه في ترند صاعد سابق على تقريبا نقول ساعة ساعتين سابقة، والآن بدأ ينزل من عنده. النزول هذا احتمال يكون تصحيحي للداكس عفوا، الداكس هذا المؤشر الألماني الداكس 13. فشوف دحين قاعد ينزل على مهله، بس في نزول. لاحظ لو تلاحظوا هنا انه في هبوط، بدأ يهبط من عند كسره ونزولا من عند هذه النقطة. بس حنشوف فين ينزل، حينزل لما هنا او حينزل لما هنا، لسه ايش ما بانت الرؤية، لكن حيبان في الدقائق الجاية، حيبان في الدقائق الجاية، حنتابعه ونشوف. لكنه في نزول، حيبدأ في نزول حتى نتأكد من الكلام ده، يشوف كيف هيكون. لو تلاحظوا حتى طلعنا فوق على الفريم 5 دقائق، فعلا الآن كسر الترند الصاعد حق الترند 5 minutes السابق وأغلق تحته، لكنه عنده الآن دعم قوي حق متوسط 50 لفريم 5 دقائق. فمتوقع انه ممكن يرتد من عنده. اما اذا كسر الترند الصاعد حق فريم 5 دقائق وكسر كمان المتوسط 50، هذا انا هوضح لكم اياه. هذا الفريم 50 المتوسط 50 حق فريم 5 دقائق، حق الفريم 5 دقائق. طيب، وفي نفس الوقت كسر الترند الصاعد، هذا الترند الصاعد كسره الاسفل. فهنتظر انا بس يغلق شمعتين تحت او شمعة واحدة، شمعتين تحت المتوسط، لانه المتوسط 50 هو اصلا تحت الترند الصاعد. فاذا نزل السعر من عند المتوسط 50 بشمعة واحدة تحت او شمعتين، فاحتمالية الهبوط واردة بشكل اكبر، احتمالية الهبوط واردة بشكل اكبر. فلسه نحن قاعدين نشوف فين حيوصل. الآن بدأ يرتد على مهله في حكاية الفريم 5 دقائق من عند متوسط 50. طيب نشوف الفريم الأعلى برضو ل 15 دقيقة، وين موقع السعر بالنسبة للترند والأشياء دي. الترند يا ابويا طالع، الترند صاعد بقوة، لأنه مخترق متوسط، مخترق الترند الهابط لفريم 4 ساعات. فاللي حاصل انه نحن ننتظر ونشوف ايش حيصير. مع العلم ترى انه كون شموع ذات الذيل الطويل لأعلى. شموع ذات الذيل الطويل لأعلى هي علامة من علامات الهبوط او بداية الهبوط، لأنه الذيول هذه الطويلة
دليل على بداية ايش الهبوط، والله اعلم. ولازم يصحح لانه اصلا مؤشر استستك معطيني تشبع واضح، مؤشر الاستستك معطيني تشبع واضح جدا فوق 80 على فريم ساعة، فلازم ينزل الداكس في الساعات الجاية، اذا مو ساعات اليوم بكرة الصباح بداية التداول حيكون نازل. اليوم كان بالنسبة للداكس ترى لو نرجع شوية نلاحظ حاجة في الداكس، انه كانت في عملية جاب، في جاب حاصل كان. هذا الجاب اهو، يعني معلش شوف الجاب هذا فن لحاله. ايش يعني فن لحاله؟ الجاب هذا لما نيجي يكون بداية السوق، افتتاح السوق، هذا الفراغ لازم السهم او المؤشر يقفله. اليوم يقفل، بكره لازم يغلق ويقفل. كيف يقفل يعني دحين الداكس اول ما فتح السوق هبط بقوة ونزل تحت وتداول قليل. المفروض انت كمتداول لما تشوف الجاب زي هذا تقول اكيد حيكمل نزول. لا، انتبه في الامور زي هذه في الداكس او في غير الداكس، في المؤشرات، في الذهب، في السلع، في اي شيء، تنتبه على حكاية ايش؟ تنتبه على حكاية الجابات. لما يجي جاب لازم تعمل حسابك اذا كان الجاب لاسفل لازم السعر حيطلع ويقفل الجاب هذا، لازم السعر حيطلع عكسك وانت متوقع انه يهبط عشان الجاب هبوط، لكنه حيطلع لاعلى. فانتبه من الجابات، لانه هو فعلا الجاب هذا السعر كان هنا الجاب وعلى طول اغلق السعر وطلع فوقه وقفل وطلع لفوق ما عاد كمل. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، الترند لمدة ساعة أو ساعتين سابقة أو 3 ساعات صاعد، لكنه أنا شايف والله أعلم إنه حيبدأ ينزل، لأنه فعلا قاعد يعطي علامات كده على الفريم دقيقة إنه يبغى يكسر الترند الصاعد، وينزل. تمام. وبرضه الاستاتيك على الدقيقة معطينا هبوط، فكل العلامات تدل على مؤقتا يعني على الفريم دقيقة انه فيه هبوط جاي. تلاحظ حتى المتوسط 50، حتى السعر تحت المتوسط 50 اهو اغلق تحته، فبالتالي في علامات تبين انه فيه هبوط جاي. شايف؟ فالآن نحن بنشوف بنتابع ونراقب. لو شفنا على الفريم 4 ساعات لازم ننزل على كل الفريمات نلاحظ انه الترند اصلا هابط، بس كسر اليوم الداكس كسر الترند الهابط حقت 4 ساعات بقوة بشمعتين كبيرة، لكنه متجه الى متوسط قدامه حيقابل مقاومة على فريم 4 ساعات في متوسط 50. متوسط 50 حيعتبر مقاومة بالنسبة للداكس في اليوم او بكرة. فحنشوف سلوكه، يا انه يعني يرتد من عنده وينزل على تحت، او انه يبدأ يكسر ويبدأ يطلع لفوق شمعتين كبيرة. لازم الشمعات تكون كبيرة بالنسبة للكسر، فهذا كله حيبان. الآن الداكس شوف هذا على الدقيقة فعلا قاعد كسر ويحاول يطلع وينزل تاني من تحته، فدليل على انه في عملية كسر حتصير للترند الصاعد حقت 5 دقائق. الترند الكبير اللي كان حاصل هذا خلاص بدأ يكسر وينزل على تحت. انا حاولت اشرح باختصار، معليش وان اطلت عليكم سامحونا. سبحانك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.